السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه خاصه بالبيبي عند محل كساني. دونك هاد الحلقه سيرتو غتكون حلقه ديال لي زارتيكل ديال هاد الوقت بادين و دومي سيزون. دونك غنبداو بلي بول فيست ديال البيبي اللي كيبداو هادو صراحه من 6 شهور حتى لعامين و 3 سنين، من 6 شهور حتى لعامين. دونك عندنا هاد الموديل هذا لا بول فيست كيتحل. دونك كاين هذا في هاد اللون، الثمن ديالو هو 119. دونك صوفا تري بون كاليتي. دونك كاين هاد اللون، كاين البلون كاسي، لورانج، كاين هاد الموتيف حتى هو في هاد لا كولور. كاين هاد الموتيف هذا عندنا بزاف ديال هذا غوز بحال هذا. كاين هاد الموتيف حتى هما، هادو كلهم من 6 شهور حتى لعامين حتى 3 سنين. دونك كاين هذا، كاين هاد الغوز، هاد الغوز فيه هاد اللون وفيه هاد البلو. دونك هادو كاملين 119. دونك هذا وهذا. الصوفا راه مخيره، ودايوغ الناس ديالنا راه مجربين الصوفا ديالنا. دونك كاينين هادو بغاسيير، لي بغاسيير هما بالصوفا، مي صوفا خفيفه. دونك ديال البيبي من 3 موا حتى ل 36 موا هادو. دونك هاد لي بغاسيير فيهم هاد لا كولور غريز وهاد البيج وهاد الغوز. دونك هادي نفس الوقت كتلبسي له تيكو خفيف للبنيته، ونفس الوقت كتدرج لها الظهر ديالها. دونك الصوفه ديالهم ما رقيقاش رطبه ديال لي بيبي. دونك من بعد هاد لي بغاسير غنشوفوا هادو الصوفه ديالهم، هادو بحال القطن كوطون، رطب بزاف ودافي. دونك بحال كتبان دو بياس، هي اون سول بياس. دونك فيه هاد اللون. دونك هادو كيديروا 85 درهم. فيهم هاد اللون وفيهم هاد النوار بلورانج. دونك جوج الوان فيهم هذا وهاد النوار بلورانج. سمحوا لي بغاسير ما قلت لكمش الثمن ديالهم. لي بغاسير الثمن ديالهم 119 حتى هما. دونك فيهم هاد اللون وهاد اللون. دوك من عام حتى 3 سنين. هادو من عام حتى 3 سنين. دونك هادو 85 درهم من عام حتى 3 سنين. دونك وكاينين هاد اللون، هاد الموتيف، هاد توجور في لي بول فيست ديال البنيوتات من 6 شهور حتى ل 3 سنين. كاين هادو دائما لي بول فيست 119. دونك كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل حتى هو في البلو. دونك كاين ان غران شوا في لي بول فيست، ولا حتى هو فيه دو كولور. كاين هاد الغوز، كاين هاد لا كولور غريس. دونك في جوج الوان حتى هما. هذا حتى هو كيبدا من 6 موا حتى ل 3 سنين، حتى العامين. دونك فيهم من 6 موا حتى العامين. وجبنا هاد لونسومبل بهاد المناسبه ديال العواشر. دونك لونسومبل 3 بياس، كاين بوليرو، كاين هذا ديال القطن من تحت مع هاد لا جوب. دونك هذا كيبدا من 3 موا حتى 3 سنين. كترى هاد لونسومبل من 3 موا حتى ل 3 سنين. الوغ الثمن ديالو 290 درهم. دونك فيه جوج الوان، فيه هاد الغوز وفيه الكري. دونك من 3 شهور حتى العامين. دونك هذا 290 درهم. كاينين هاد الكسيوات سولدي ديال عام، البنيته اللي كتلبس عام. كاين هاد الموديل دايرين لهم 120 درهم سولدي. كاين هذا، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل كيجي رائع. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل. كاين ان غران شوا في لي روب. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل. دونك هادو عام كيديروا 120 درهم. كاينين حتى لي روب ديال 1 موا كيديروا 80 درهم. كاين هذا، كاين هادي 80 درهم. كاين هذا 80 درهم. هادو 120 درهم. هادو موديل فيه كيمشي بالشابو ديالو، كسيوه مع الشابو ديال الزياده. هادو ديال 1 موا.
ديال الزياده 120 درهم. كاين هذا وكاين هذا، كاين حتى هاد الموديل هذا، هادي لا جوب، هادو كيديروا 120. ندوزو لي هادو سيرتو اللي كيعرفوا كاساني ديما كنجيبوهم. هاد لي بول ديال التحت قطن 100% كوطون، والكول ديالهم ما مزيرش. الكليون ديالنا كلهم كيجربوهم، دايوغ كاع اللي عندهم البنيوتات كياخذوا الالوان فيهم. هذا كيدير الثمن ديالو ديما هو 65 درهم. دونك كاين هاد اللون، كاين الكري، كاين الغوزانتيا، كاين الغوز، كاين الابيض. كتلقاو لي موتيف مختلفين. دابا كاين هاد الموتيف، كاين كيتي، دونك كتلقاو لي موتيف مختلفين. دونك هادو قلنا 65 درهم. كاينين هاد لي براسير ديال القطن، ولكن ماشي دونك براسير اللي كيمشيو مع سوا سالوبيت سوا جوب سوا. دونك كاينين هادو كيديروا ب 79 درهم. عندنا فيهم الالوان. هذا يقدر يمشي، هذا يمشي مع سولوبيت، يمشي مع جوب، يمشي مع. دونك عندنا فيه الابيض وعندنا فيه البلو وكاين فيه الغوز. هادو 79 درهم. مثلا نقدروا نديوهم يمشيو مع هاد السالوبيت هذا ديال الجي اللي عندنا نيت في المحل. دونك هادي يجي رائع، سوا يجي مع هذا ولا مع هذا، مع لي دو، سوا تلبسوا مع هادي وبيان مع هادو. دونك هاد السالوبيت كيدير لو بري ديالو حتى هو سولدي، كيدير 99 درهم. هذا فيه شنو لاج اللي فيه 9 موا و 18 و 36. دونك هذا يعني فيه 9 شهور، عام و3 سنين، وعام ونص و3 سنين. دونك كاين هذا كنلبسو للبنيوتات. دونك كيجي مع الجين، يجي مع ليغينز في البلو، يجي مع ولافونتاج انه بحال البغاسير داير. دونك هذا حتى هو لو بري ديالو داير 75 درهم. فيه عام و 6 شهور، فيه عام وفيه 6 شهور. هادشي اللي بقى فيه. كاينه هاد البيسه هادي سولدي، هادي فيها بونطالون ديال البنيوتات ومع هادو بول هذا وهذا. نورمالمون هادي دايره 100 درهم، يعني دو بول وبونطالون ب 100 درهم. ولكن علاش سولديناها؟ لي طاي اللي فيها من 6 موا حتى ل 12 موا. دونك فيها دو بول بالمونش ديال القطن 100% كوطون، وفيها ان بونطالون ديال البنيوتات 100 درهم. ندوزو دابا لي بونطالون اللي عندنا ديسپونيبل. قبل ما ندوز لي بونطالون ما وريتكمش هادو ديال القطن، حتى هما تري زيتول في اللبس. دونك كاينين هادو حتى هما نفس الثمن، كيديروا 45 درهم. هادو سولدي. كاين في هاد اللون، كاين في الابيض، هادو تري زيتول حتى هما، كاين في البلو وكاين في الغوز. هادو ما بقاتش فيهم لي كونتيتي، بقاتي هاد الكونتيتي هما اللي بقات. داكشي اللي جانا لهم 45 درهم. كاين 6 12 18 24. دونك وكاينين هادو منين دخلنا لهذا ندخل. كاين هاد لي بونطالون اللي عنده الوليدات 6 شهور حتى للعام، من عام حتى العامين. جوج ديال السريولات د القطن 100% قطن، كيطلعوا حتى كيغطيو سيتادير الظهر مزيان وهذا. دونك دايرين ليهم 60 درهم، بحال 30 درهم لا بياس. شو لا كاليتي كي دايره. فيهم جوج الالوان. كاينين هاد لي بول جوج ديال لي بول ب 70 درهم ديال القطن. دونك كاين هذا مع هذا جوج ب 70 درهم. كاينين هادو، كاين بزاف ديال لي بول عندنا بوغ البيبي، راه كيمشيو من 6 شهور حتى عام، عامين حتى ل 3 سنين. بارفوا كاينين دي موديل اللي فيهم 3 سنين. كاينين هادو، كاينين هادو كلهم 70 درهم. هذا مع هذا، هادو تري زيتول، هو هذا نيت. دونك هادو 70 درهم. دو بول بالمونش 100% كوطون ب 70 درهم. مشينا فيهم ان غران شوا. كاين هذا الاحمر كيمشي من 3 شهور هذا حتى ل 3 سنين، من 6 سنين حتى 3 سنين، من 6 شهور حتى ل 3 سنين. دونك كاين هاد الغوج، هادو كلهم دايرين 119. كاين هذا، كاين البلو. هاد البلو فيه البلو
وفيه الغوج. لحساب الغوج اللي غنوريك دابا ماشي هو هذا الغوج. وكاين دونك هذا فيه البلو الغوج هذا الموديل، وهذا الغوج هذا فيه هذا الشيء ديال اللي ولا دابا موضه. كاين البلون هذا فيه البلون 119. كاين الغوز 119. كاين هذا الموديل هذا فيه حد 3 سنين 23 موا. كاين هذا اللون وكاين هذا اللون. هذا وهذا دايرين 70 درهم. هذا الاحمر وهذا الخزي 70 درهم. دونك كاين ليغينز، كاين قبل ليغينز كاين هذا فيه بليسي في البيج، وكاين عندي في الجين حتى هو داير 70 درهم. هذا وهذا 70 درهم. كاين ليغينز عندنا فيهم الوان. كاين هذا الغولانديان، كاين الغوج. ليغينز شنو هما لي طاي اللي فيهم من 6 موا حتى 36. من 6 موا حتى 36 موا. كاين هذا الاورانج بحال اورانج بحال هذا. كاين هذا الخزي 119 درهم كيديروا هذا. ختامه مسك. ندوزو لي زارتيكل سولدي. كاينين هاد لابارتي هاد السات كلها ب 39 درهم. ساره هادو مناش كيبداو هادو؟ هذاك 6 موا 12 3 موا 6 موا. هذا 3 6 موا ب 39 درهم. هذاك 6 12. هذا 6 12 ب 39 درهم. هذاك 12 24. هذا 12 24 ديال القطن تري بون كاليتي والكابوش ديالهم 39. دونك هاد لي زارتيكل كلهم كاينين الكسيوات ديال ان نو تا هما ب 39. بحال هادي ب 39، هادي ب 39، هادي حتى هي ب 39، هادي حتى هي 39. دونك كاين ان غرون شوا ديال لي كسيوات ديال البيبي ديال 39 39 39. هادو بقاو فيهم كيلكو بياس درنا لهم 39 درهم. دونك كاين ان غرون شوا. مرحبا بكم، ونبغي نعلمكم بان كنديروا لا ليفريزون في المغرب كله، وباننا نهار الحد ان شاء الله غنكونوا حالين. والسلام عليكم.